রমজান মাসের চাঁদ দেখে রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম এই দোয়া পাঠ করতেন। আল্লাহুম্মা আহিল্লাহু আলাইনা বিল আমনি ওয়াল ঈমান ওয়াস সালামাতি ওয়াল ইসলাম রব্বি ওয়া রাব্বুকাল্লাহ। আল্লাহুম্মা আহিল্লাহু আলাইনা বিল আমনি ওয়াল ঈমান ওয়াস সালামাতি ওয়াল ইসলাম রব্বি ওয়া রাব্বুকাল্লাহ। اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام
ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان
والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله.